السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقليص أمد التقاضي من أهم الأمور اللي تهم كل شخص في الدعوة، خصوصا الشخص المظلوم. الشخص المظلوم متضرر من طول الأمد، متضرر في حضور المحاكم، متضرر نفسيا، متضرر ماديا، كذلك قد تفوت عليه مصالح وأموال ومبالغ بناء على هذا الأمد الطويل التي تقضيه الدوائر القضائية في البت في القضية. إذا ما هي الحلول لإنهاء هذه المشكلة؟ هل هناك حلول؟ نعم، هناك بعض الأمور لو انتهجتها بإذن الله ستتقلص مدد التقاضي بشكل كبير جدا. من أهم تلك الأمور، الأمر الأول توجيه الدعوة بشكل صحيح. أحيانا تتعامل مع شخص، مع جهة، تتعامل مع شخص والشخص تعامل مع شخص آخر، وكان في عقد وكان في تفاصيل داخلية، أمور لا أدخل في تفاصيلها. فقبل ما تدخل في القضية اعرف من الشخص اللي تدعي عليه وكيف توجه الدعوة. يعني مثلا على سبيل المثال، أنا اشتريت من شخص عقار، ثم يوم جيت أبغاه يفرغ لي العقار اكتشفت أن باع العقار على شخص آخر. الآن بروح أطلب إفراغ العقار، هل ترفعها على اللي باعك؟ لا، ما ترفعها على اللي باعك، ترفعها على الشخص الذي تحت يديه العقار. هذه أمور مهمة وتفاصيل بسيطة. تروح ترفع قضية وتأخذ لفة طويلة ثم تكتشف أنك رفعت القضية ووجهتها على الشخص الخطأ. أحيانا تتعامل مع شركة تروح ترفع على أحد الشركاء، هذا غلط. إذا وجه الدعوة بشكل صحيح. وبعض القضايا يكون فيها إشكال في توجيه الدعوة وفي صفة الشخص اللي تدعي عليه، يكون التعامل مع شخصين وفي شخص مباشر وشخص غير مباشر، وهذه التفاصيل لابد تحررها قبل أن تدخل في الدعوة. النقطة الثانية من النقاط المهمة حصر الدعوة في طلبات واضحة. بعض القضايا مجرد ما تقرأ الادعاء وتقرأ الطلبات ما تدري المدعي وش يبي من القضية. 20 طلب، 5 طلبات، طلب يمين، طلب يسار، يطلب تعزير، يطلب تعويض مالي، ويطلب فسخ عقد، ما تجتمع في دعوة واحدة ولا يمكن. بعضهم يطلب فسخ شراكة ونسبة من شريك وأرباح شراكة وتعزير شريك، ما تجتمع في دعوة واحدة. لابد أن تحصر المطالبة في دعواك على طلب واحد، وهذا من مصلحتك أنت ليس من مصلحة الدائرة القضائية فحسب. يعني باختصار، لو كثرت الطلبات هناك تشتت، لأن كل طلب له تفاصيل وله مسار وله إثباتات. طبعا من جانب آخر البعض يمكن يتساءل يقول طيب يا أخي فيه مثلا بعض الطلبات متشابهة، ليش ما أجمعها؟ نقول إذا كانت الطلبات مرتبطة ببعض ارتباط واضح، يعني مثلا أنا طالب بسلفة، أسلفت فلان مثلا 1000 ريال، 10,000 ريال، مليون ريال، وسددتها على مبالغ متفرقة، ما لا داعي أرفع في كل دعوة طلب. نعم، في هذه الصورة ممكن تجمعها في دعوة واحدة. مثال آخر، أحيانا تطالب بالتعويض عن أضرار لحقت بك مثلا من عقد إيجار، هذه ممكن تجمعها المطالبة في التعويضات في نفس الدعوة. لكن البعض يجمع بين إخلاء العقار وأجرة العقار والتعويض عن العين المؤجرة، الأضرار اللي ترتبت في العين المؤجرة. هذا الجمع ما يصلح. فصل دعواك وفرقها كل دعوة على حدة. كذلك من الأمور المهمة التي تعجل في أمد التقاضي تقليص الكلام المكتوب واللوائح الطويلة والكلام اللي ما له داعي. يعني باختصار، أحيانا والله نقرأ بعض اللوائح نرى عجب، تشوف تقول يا أخي فضفضة، ما أدري شو تسميها، معروض، ما أدري تسميها سواليف، سمها ما شئت، كلام ما له فائدة ولا له أثر. يعني على سبيل المثال، عندي دعوة أجرة عقار، دعوة أجرة عقار بيني وبين فلان عقد أجار، تفاصيل العقد، ثم تذكر الأسباب اللي بناء عليها تطلب فسخ العقد، ثم تطلب فسخ العقد. ليش أدخل في تفاصيل وحضرت وجاء وسوينا وفعلنا؟ في تفاصيل مهمة أوردها وأدرجها في الدعوة، في تفاصيل غير مهمة لا تذكرها، حتى لو لك حق في موضوع آخر مرتبط ما هو مرتبط، الموضوع الآخر اللي له قضية أخرى خله في قضيتها الأخرى. هذا من أهم الأمور. وأكثر أسباب طول أمد التقاضي تكون أحيانا من نفس أطراف الدعوة. أطراف الدعوة لهم حق، والنبي صلى الله عليه وسلم يقول دعوه فإن لصاحب الحق مقالة. لكن أحيانا صاحب الحق يفرط ويضر نفسه من حيث لا يشعر. الأمر الرابع، وهو من الأمور المهمة ولا تقل أهميته عن الذي قبل، بل هو أنا أشوفه أهم أمر في تقليص أمد التقاضي، لا تكرر المذكرات والكلام وتطول الدعوة. يعني باختصار، قدمت أنت المدعي دعوة، ثم قدم المدعي عليه جواب، ثم قدمت على جوابه رد، بديت ترى أن في تكرار، اكتفي بما قدمت وقل جاوبت عن هذا في اللائحة رقم كذا ولا بتاريخ كذا، هذا الجواب مكرر وقد أجبت عنه سابقا، أو جاوب جواب مختصر. اطلب من الدائرة الفصل في الدعوة وقفل باب الترافع. حينها القاضي إذا انتهيت مما لديك سيقفل باب الترافع وسيحكم في القضية. كذلك من النقاط المهمة في تقليص أمد الترافع إحضار جميع طلبات الدائرة قبل طلبها. كيف إحضار جميع طلبات الدائرة؟ يعني الدائرة ممكن تطلب منك عقد، خلي العقد حاضر. الدائرة ممكن تطلب منك تفريغ العقد، فرق العقد قبل ما تحضر عند الدائرة. أي طلب تتوقع أن الدائرة تطلبه خله جاهز معك. يعني أنت حاضر في دعوة عقارية، لازم صكوك العقار تكون عندك حاضرة. ليش تطلب مهلة علشان تحضر صكوك العقار؟ في دعوة مالية وفيها تفاصيل محاسبية بينك وبين الشخص الآخر، لابد تحضر كشوف الحساب اللي تدل على وجود المبالغ وإلى آخره. يعني على سبيل المثال إحضار البينات، أحيانا البينات تستطيع تحضرها،
خصوصا إذا ما كانوا شهود. احضر البينات يا أخي، إذا قال لك القاضي وش البينتك تقول إقرار، هذا إقراري، هذا كشف الحساب، انتهى، يلا يا المدعي عليه جاوب. فإحضار الأوراق أو المتطلبات التي تطلبها الدائرة قبل أن تطلبها الدائرة، يعني تكون حاضرة وجاهزة معك قبل، هذه من الأمور المهمة واللي تسرع في أمد التقاضي. هذه جملة من الأمور المهمة، وأسأل الله لنا ولكم التوفيق والسداد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.